تفضل. الدفاع المدني؟ تفضل. بدي اسالك اذا انا بدي اتطوع مع مين بدي اتواصل؟ مدينة بيروت. من كذا حدا انه اذا بدي اتطوع اول شهر شهرين ما حكون عم بنزل على الارض، حكون ما عم بعمل شيء يعني. اكيد في بدك في يعني دورات وفي 100 شغله. حتى لو انا عمري كبير؟ ايه بس بدك تعمل دورات، كيف بدك تطلع بالاسعاف بدون ما تعمل دورات؟ ما في شي طريقة تعملوا لي امتحان تشوفوا لياقتي البدنية إذا منيحة تنزلوني معكم على الأرض دغري؟ اللي حكيوا لي الناس عنه طلع صح، واللي أنا كنت عامل حسابه صار. إني روح وضيع وقتي بفترات تدريبية مع الدفاع المدني وما أكون موجود على الأرض، هيدا صار تضييع وقت، يمكن تكون الحرب خلصت، وأنا مآمن إنه الحرب حتخلص. فاللي حيصير إنه أنا حأنزل أعمل اللي أنا شاطر فيه، أنا شو بعرف أعمل أنا حأنزل أعمله، بعرف ساعد العالم بتركيب الخيمة حركب خيمة، ركب له شادر كرمال الشتاء حركب له شادر، جيب له أكل، جيب له دواء، ما بعرف مرنه، أعمل له physio، أي حاجة اللي بعرف أعمله حأنزل أعمله، واللي عباله يساعدني بهيدا الشيء حأعمل فريق سميه الدفاع الوطني اللبناني. الدفاع الوطني اللبناني حلوة هاي. وشرط الانتساب لهيدا الفريق من دون تدريب من دون شيء، بس المهم تكون لبناني أكثر من 10 سنين. فاللي عباله يساعدني بحب هيدي البلد يتواصل معي، واللي برا لبنان عباله يساعد كمان تواصل معي. عايزين الكل نحن خيي، عايزين الكل. الله يحمي لبنان.